عليكم كي دايرين كلشي بخير. اذا في الفيديو ديال اليوم غنشوفوا كيفاش النطق السليم للغه الفرنسيه، غنتعلموا كيفاش ننطقوا باللغه الفرنسيه اللي كيساعدنا بيان سور في قراءه القصص باللغه الفرنسيه. كيف كتعرفوا ان الحروف في اللغه الفرنسيه كيتكونوا لينا من 26 حرف. الحروف ديال اللغه الفرنسيه كيتكونوا لينا من 26 حرف، وكتنقسم هاد الحروف الى 20 حرف ساكن اللي هما كنقولوا ليهم لي كونسون، و 6 الحروف متحركه اللي كنقولوا ليهم لي سي فوايال. اذا الحروف كينقسموا لينا لجوج، عندنا سي فوايال وعندنا 20 كونسون. الوغ شنو هما هاد لي فوايال وشنا هما هاد لي كونسون؟ لي فوايال سون A, E, I, O, U, Y. Je répète, A, E, I, O, U, Y. هاديك Y كتنطق لينا I، إذن حرف متحرك. إذن فوايال Y كنطقوها I في لا لونغ فرونسيز. لدينا كذلك لي كونسون. لي كونسون هما 20 حرف: B, C, D, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, A, Z. هادو هما لي كونسون. قلنا لي فوايال عندنا 6 ديال الحروف، ولي كونسون عندنا 20 حرف. هي توتال 26 حرف اللي عندنا في الفرنسي. اذا باستعمال لي كونسون مع لي فوايال، فاش كنستعملوا لي كونسون مع لي فوايال كنحصلوا على كلمات، لان لي فوايال بمثابه الحركات في اللغه العربيه، مثلا كسره، فتحه، ضمه. الا خدينا لا لتر ولا لا كونسون بي بلس ا ça donne با. ناخذ مثال: كونفورتابل. هاد الكلمه كتكون لينا من مقاطع. شنو هما هاد المقاطع؟ مقاطع كنسميوهم في الفرنسي سيلاب هما المقاطع. كيف ما كتلاحظوا معايا، كون سيلاب، فور تاهي سيلاب، تا تاهي سيلاب، بل تاهي سيلاب. سيلاب بمعنى مقطع. هذه مقطع من الكلمة، هذه مقطع من الكلمة، هذه مقطع من الكلمة، وهذه مقطع من الكلمة. هاد الأحرف أشنو كيعطيونا صوت. confortable. En français on dit ces lettres produisent des sons. Ces lettres produisent des sons بمعنى هاد الأحرف كتعطينا صوت. دابا غندوزو لي لتر ميوت، الحروف الصامتة. شفنا دابا لا ديفيرونس انتر لي فوايال اي لي كونسون. دابا غندوزو لي لتر ميوت. شنو هما هاد لي لتر ميوت؟ لي لتر ميوت هي الحروف الصامتة، هي الحروف التي تكتب في الكلمة ولا تنطق، ما كنطقوهاش. كتكتب لينا في الكلمة ولكن ما كنطقوهاش. En français on dit une lettre muette est une lettre qui ne se prononce pas dans un mot. Et on peut trouver ces lettres au début, au milieu ou bien à la fin d'un mot. Alors بزاف ما كيعرفوش هاد لي لتر اللي ما كيتنطقوش و كينطقوهم. بحال مثلا لا فوايال او. هذيك او c'est une voyelle. La voyelle E finale.
كتكون في آخر الكلمة. Par exemple, سمعوا مزيان la prononciation. Confortable. قلت confortable ما قلتش confortable. C'est faux. هذيك او ما كنطقوهاش. إذن la voyelle e finale est généralement muette. عندنا واحد الحالة خاصة إمتى كنطقو فيها او. فاش كيكونوا عندنا دوك لي بوتي مو. اكزامبل هاهي كيف ما كتشوفوا معايا ما كنقدروش نقولوا س د ج نو اون دي س دو جو نو كو ت etc. alors en général فاش كتكون عندنا واحد الكلمه او ما كنطقوهاش في الاخر ولكن il faut prononcer le e final dans les petits mots. هاهما ليكزامبل قدامكم بحال سو دو جو نو كو. في هاد الحاله كنطقوا هذيك الاو. الوغ بالنسبه لي فويال عندنا او هي اللي ما كتنطقش في اخر الكلمه. اما بالنسبه لباقي لي فويال كيف ما شفنا لي فويال راه قلناهم 6 فهما كلهم كيتنطقوا في اخر كلمه. عندنا غير فويال او هي اللي ما كتنطقش لينا في اخر الكلمه. دابا غندوزو لي كونسون مويت. شفنا لي فويال وشفنا لا فويال او فينال هي اللي ما كتنطقش. بالنسبه لي فويال الاخرين كيتنطقوا. بالنسبه دابا لي كونسون مويت الحروف التي تتكون في آخر الكلمة ولا تنطق وهي B C D G L P S T X A Z. هاد لي كونسون كاملين ما كيتنطقوش لينا في آخر الكلمة. ناخدو des exemples. Le B muet. Par exemple, plan. On dit pas plan B. Plan. هنا ما نطقناش la lettre B ou bien la consonne B. Le C muet. Par exemple, blanc. ما قلناش blanc ou la blanche. On a dit blanc. Le D muet. Par exemple, pied. ما نطقناش la lettre D. Le G muet, rang, la même chose. Le L muet, outil, ما قلتش outil, outil. هنا L muet. Le P muet, trop, ما قلتش trop, trop. Le S muet, bras. Le T muet, mot. Le X muet, par exemple, prix. ما كتشوفوا معايا هاهما هاد لي كونسون مويت ما كيتنطقوش لينا في اخر الكلمه. دابا غندوزو لي لتر مويت بلاسي au début ou bien au milieu d'un mot. الحروف اللي ما كتنطقش اللي كتكون في اول الكلمه ولا في وسط الكلمه. par exemple H la lettre H كاع ما كنطقوها في اول الكلمه. كيف ما كتشوفوا معايا نعطيتكم